بزاف ديال الناس كيقول لي خويا محمد، واش مشروع ديال الحمام ناجح ولا لا؟ الحمام انا الاخوان ديالي ما عاملوا لا مشروع لا والو. علاش؟ انا فقط الهواية ديالي هي هادي، وانا هو ديك اللي كنت ديت الاستاذة حمامه في المحفظه، وانا هو ديك اللي كان سقساني استاذ ديال الرياضة وقال لي محمد طميحه، شنو هي الهواية ديالك؟ قلت له انا الهواية ديالي هي الطيران. فرح، قال صح له كنطير ولا ما لا؟ قلت له لا استاذ، انا عندي الحمام في السطح، اللي هي الهواية ديالي هي هذه. وبالنسبة خلينا في الموضوع ديالنا، واش الحمام فيه الرباح ولا لا؟ انا بالنسبة لي الاخوان ديالي ما عملوش مشروع كاين نقول لك فيه الرباح ولا ما فيهش الرباح. وانا لاحظت بزاف ديال الدراري اللي كانوا عندهم الحمام دابا وقلبوها للطيور. علاش؟ حيت الماكلة ديال الحمام ولات غاليه، وحتى الصراحة الماكلة ديال الطيور ولات غاليه. ولكن الناس اللي كانوا عاملين ديك الحمام كمشروع وهادي كيبغي زعما يسترزق فيه الله، قلبوها للطيور والحمام باعوه ورجعوا للطيور، حيت الطيور كيقول لك فيهم الفلوس. مثلا يربي ال calopsitte ولا هذا يبيعهم 200 درهم، كاين عاود الطير كيوصل حتى 600 درهم، كاين عاود ال calopsitte عاود كاين هذاك اللي كيكون في البياط عاود كيوصل حتى 400 درهم، 300 درهم، حتى 600 درهم. فلهذا الاخوان ديالي، الا كنت تربي الحمام ماشي تكون عوال كمشروع تدخل منه ولادي، فقط تكون كهوايه، ولا الا كنتي هاوي ديال الحمام ولا هذيك الهواية ديالك التربية الحيوان وكذا وهادي. صراحة الاخوان ديالي، الا دخلتي للحمام عمرك لا خرجتي، باش نقولها لك direct، حيت انا كيكونوا عندي الحمام عاود كنحيدهم، عاود كدوز واحد العام ولا هادي عاود كنرجعهم، عاود كي كنحيدهم كيدوز شي عام ولا شهرين ولا هادي عاود كنرجعهم. شنو هو السبب باش كنرجع الحمام؟ مثلا كنكون بعت شي حمامه وبالوفاء ديالها كتبقى عندك السيد وكترجع لعندي وكيصدق هو ما جاش موراها، كتصدق كتبقى عندي هنا في السجنه، كيصدق هذيك النتوه كتبقى تجيب الحمام وكذا وهادي حتى تيصدق عندي مشروع ديال الحمام هنايا. وبالنسبة للحمام الاخوان ديالي، تقدر تشري pièce غالية وملي غتجي تبيعها طايحه. مثلا انت خاسر على الحمامه ما عرفتش شحال، يجي واحد يعطيك فيها 20 درهم، 30 درهم، 15 درهم. والله يا خويا نبقى نشوف فيها، واخا تكون عسوير كتبقى تشوفها فيها وما يطيش خاطرك تبيع الحمامة 15 درهم ولا 20 درهم. الله، 20 درهم تملي ها كتلقاها مشات. فلهذا الاخوان ديالي، الا كنتي غتدخل الحمام كهواية راه مزيان، الا كنتي غتدخل كمشروع في الاحسن ما ننصحكش تدخل هذا العالم ديال الحمام وكذا. وهادشي اللي كاين في الفيديو، وتحياتي لكم كاملين.